خير ما نبدا به كلامي الصلاة على النبي، صلوا عليه. مرحبا بكم في حلاوة اليوم. كما راكم تشوفوا في هذه التحفة اللي درتها لكم اليوم، هي une tarte تاع anniversaire بحشوات بزاف بنينه وطريقه شوية متبدله. نبداو على بركة الله. راح نقسم لكم فيديو على زوج باش ما يجينيش طويل بزاف. صافي جينواز ما درتها لكمش، نبدا direct في الكناش اللي رايحين نحشو بها هاد la tarte. اول شي كما شفتوا وزنت 200 غرام تاع كريمة سائله 35% matière grasse، و هنا عندي شوكولا ذوق ال pistache parce que حبيتها ذوق ال pistache. هنايا 200 غرام تاع شوكولا ذوق ال pistache تتباع هكذا، و درت عليها هذيك 200 غرام نتاع crème fraîche سخونة. كي جات راح تغلي طفيت عليها، يعني سخنت مليح وجات راح تغلي، شفتها على الطرف راح تبدا الغليه طفيت عليها. ونبداو نخلطو من الوسط ونروحو للاطراف. شوفوا غير في الوسط حتى وين ما ذوبنا هذيك الشوكولا. déjà هي كانت هذيك الشوكولا دايبه حشمانه تسيح، parce que كيما تشوفوا السخانه اللي رانا فيها هاد الايامات. صافي شوكولا كانت بزاف طرية، غير حطيت عليها la crème fraîche بدات تذوب. لازم هنا تشرو شوكولا مليحة، و même la crème liquide لازم تكون نوعية مليحة ثاني باش تنجح لكم في الكناش باش تجيكم بنينه. انا راح نخلي لكم short vidéo، يعني اللي يدخل يشوف هاد la vidéo يوصل حتى لهاد الدقيقة. نتمنى انه راح يشوف short vidéo درتو على نوعية الشوكولا اللي خدمت بها، واش هو الشيء اللي وقعت فيه باش يكون عندكم حساب اذا شريتو نفس النوعية. شوفوا بعد ما ذاب لي مليح هذيك la crème fraîche مع شوكولا، صاي ذابت شوكولا، نزيدو 200 غرام وحده اخرى تكون مثلجه، شغل تكون باردة، ما نسخنوهاش هكذاك باردة، نديروها ونبداو نخلطو فيها. كما راكم تشوفوا انا عندي الكريمة السائلة اللي استعملتها شوية ثقيلة، راكم تشوفوا كيفاش قعدت محبحبه. هنا لازم نروح نميكسيها باش ما تبقاليش هكذا، لازم نديرها بال mixeur باش تولي لي يعني lisse، ويروحوا لي هذوك الحبيبات من la crème تاعي. même نتوما لازم تليسوها هكا باش تتفاداو اي morceau تاع شوكولا، ولا تتفاداو اي morceau ولا يعني كيما هكذا تاع crème fraîche، يعني يبقاو حبيبات يخسروا لنا la crème نتاعنا. هنا في هذه المرحلة بعد ما ليسيتهم كامل مع بعض، هنا واش راح ندير، نديرلهم sachet من الفوق ونخليهم يبردوا، تبرد شوية برا ما نديرها في فريجيتار اقل شي ساعتين. هنا كنت انا طيبت الجينواز هي الاولى. الجينواز نديروها نهار من قبل ونخلوها تريح باش ما تجيناش تتفتت، ما نقطعوهاش، نطيبوها ونخلوها. راح ندير لكم فيديو وحده على الجينواز ان شاء الله. نخلوها هكذاك تبرد، يعني نغلفوها بحاجة نواسوها ونخلوها تبرد لنا تماما. انا خليتها ليلة كاملة وهي هكذاك، طيبتها اليوم في العشية، خليتها بردت مليح، ومن بعد درتها في الفريجيدار، غطيتها ب sachet ودرتها في الفريجيدار. شوفوا كيفاش ما ولاش تتفتت لي وشدت لي يعني la forme نتاعها. هنا هذا انا اول مرة نستعمله اللي قطعوا به الجينواز، موالفه نستعمل بموس منشار عادي. نتوما اذا ما عندكمش هذا يعني ماشي لازم، انا لقيته برك يعني قلت نقطع به. الحاجة الوحيدة اللي هنا اللي ما تعرفش تقطع الجينواز يعني مليح ليها هذا، راح يخرج الطبقات كامل كيف كيف ومش راح تعوجهم ولا même بالموس تاع المنشار. كي نحط لكم ان شاء الله، هاني مصورت لكم فيديو وقت اخر تاع الجينواز وكيفاش نقطعوها وكلش بالموس برك باش تتفاداو هذيك يخرج لك عوجه ولا يعني درت لكم فيديو وقت اخر. صبروا عليا برك و شوية دعم باش نواصل. هذا مكان. شوفوا la crème تاعي بعد ما بردت، هنا كنت جبدتها شوية من الفريجيدير يعني باش نقدر نضربها. شوفوا يعني. la texture تاعها كيفاش كانت. ومن بعد هنايا باينة بلي مش راح نديرها حجره من الفريجيدار تخسر لي ال batteur تاعي. من بعد هنا نجيبو batteur ونبداو نطلعو فيها. هنايا انا tellement كانت بزاف سخانه في الكوزينة، كي وليت نطلع فيها شغل ما حسيتهاش طلعت، حسيتها مازالت مخصوصة باش تطلع. بصح لو كان نزيدو لها فوق حدها راح تفسد وراح ترجع بزاف جامدة وتتحبحب وتولي ماشي مليحة. المهم شوفوا هنايا انا كيفاش راني ندلع، وهي راهي نحس فيها راهي تترخى حتى حسيتها انها مازالت. هنا ديروها في الفريجيدار، هذا مكان. شوفوا درتها شوية في الفريجيدار شدت روحها bien، ومن بعد عاودت ضربتها ثمثم. شوفوا كيفاش تولي. نجو هنايا نمونطي الاخر تاعي، الكيك تاعي. يعني عندي هنايا sirop، كنت درت كاس تاع سكر مع 4 كيسان تاع ما باش ما يجينيش حلو بزاف. راح نحشيها ب cerise، fourrage cerise، وراح نحشيها تاني ب la crème pistachio. حاجة اختيارية، تقدروا ديروا غير la crème pistachio comme ال ganache ب la crème pistache، ب ganache pistache، كيما تقدروا حتى cerise مع ال pistache يجي يعني بزاف بنين. هنايا نجيبو la poche تاعنا نخدمو بها باش تسهل لنا الخدمة. ال cerceau هذا كما راكم تشوفوا نفسه اللي طيبت فيه الجينواز، بصح اذا انتبهتوا راه يبان شوية كبير على ال génoise parce que كي طابت شغل نجبدت شوية للداخل، alors راه يبان كبير عليها، mais normal ماشي حاجة، شوية برك نديروها وراح يعني تشد روحها فيه. هنايا بعد ما نديرو لازم الاطراف يكونوا طالعين على الوسط باش هذاك ال fourrage ما يخرج ليش. ديروا اي ذوق تحبوه، ولكن هاد الطريقة يعني ب ganache pistache مع cerise ولا اي فواكه حمراء، يعني ماشي لازم cerise، fraise، framboise، كامل يجو روعه مع ال pistache، مع الذوق تاع ال pistache. هنا انا كنت ندير كيما شفتوا الشربات برك ب la louche، ومن بعد جبت قرعه تاع مزهر حسيتها pratique اكثر. درت الطبقة الاولى راني في الطبقة ال deuxième. كيما قلت لكم شربات درت كاس تاع سكر مع 4 تاع ما، خليتهم يغلو 10 دقائق. كي بداو يغلو حسبت لهم 10 دقائق وطفيت، مع طرونشه تاع قارص صغيرة. ومن بعد انا واش درت لها، نكهتها بال l'arôme تاع cerise ولا تاع les fraises ولا باش تعطيني le goût، كما تقدروا تخلوها هكذاك. هنا الطبقة الثانية، الاولى درتها cerise، الثانية درتها pistache. هذيك الكمية اللي شفتوها 100 غرام تاع pistache شريتها هكذاك ب 30000، دارت لي طبقه يعني وحده، mais تبقى يعني لاباس بها. والطبقة الثالثة راح تكون ثاني fourrage cerise. شوفوا نخدم بالمغرف، درت لها شغل حفرة هكذا باش ما تخرجليش على الاطراف، parce que اذا خرجت على الاطراف راح تخسر لي الكيك، parce que القوام نتاع هذا ال fourrage ماشي شاد روحو، alors راح تقعد تسيل لي وكذا. الطبقة الاخيرة نشربوها من الداخل، شوفوا شربتها من الداخل ونقلب باش نعرفوا باللي الكيك تاعنا شرب مليح. نديرو يدي نعرف باللي جينواز راهي مشربه مليح. هنا هذه la crème اللي راكم تشوفوا نطلعوا فيها هي crème béton spéciale تاع فصل الصيف. ما صورت لكمش الوصفة تاعها، باذن الله راح تكون في الوصفة الجاية، parce que حسيت فيديو بزاف طويل. سهلة غير ب chocolat blanc، تخدموها وكي ديروها تجي هايلة. دوك تشوفوا طريقتها في الخدمة والوصفه باذن الله. شوفوا تلقاوها هنايا في هذا الفيديو في صندوق الوصف، ولكن بالتفصيل في فيديو اخر باذن الله. شوفوا هنا جبت باتت لي la complet في ال congélateur، alors جبت هنايا سيشوار ولا chalumeau، ديروه على الاطراف هكا حتى وين ما تذوب لكم وتنحوها facilement. شوفوا كيفاش جاو الطبقات دايرين. هنا la crème خرجت لي شوية على الطرف bien sûr parce que ال cerceau كان شوية كبير عليها. هنا الغلطة اللي درتها راح نقولها لكم، le disque هذا كان دايرة واحد من التحت نفس القطر تاعو اللي من الفوق، نجيبو هنايا نديرو كوبات وحده منا وحده من لهيه. ونقادوهم باش يكونوا كيف كيف تاع التحت مع تاع الفوق. الغلطة اللي درتها اني درت ال disque direct، انا كان على بالي بلي ما يندارش direct، ولكن ما كانش عندي papier film وعجزت نديرلو sachet ولا، parce que هنايا la crème هذيك لصقت فيه. ومن بعد ما تالي كي نجي راح نحي تشوفوا بلي لصقت ونحات لي كامل la crème من الفوق حتى عشيت نعاود ندير فيها من الفوق. هنا كي ديروا papier film مش راح تطير لكم، تبقى لكم هكذاك. النصيحة الثانية، هاد la crème اللي راني ندير فيها هنا الجنواز تاعي راهي جامدة، راني نخدم بها جامدة parce que راهي سخانه بزاف، ولو كان نخليها تديكونجلا مانيش رايحة نقدر نخدم بها، راح الكاناج تاع الداخل تخرج لي، لازم تكون هكذا جامدة. هاد la crème قلت لكم لازم تخدموا بها plus rapide parce que تمتم تجمد، لانه الكيك تاعي راهي جامدة. sinon من الاحسن تخدموا بالجهة، تعمروا جهة وتليسيو، تعمروا جهة وتليسيو حتى وين ما تكملوا. شوفوا انا وليت rapide شوية، درت هذيك la crème كامل وبديت ندور، من بعد وين نلقى فراغات نزيد نعمرهم ونليسي، نعمر ونليسي، parce que لو كان تبقى غير شوية تقيسها البرودة تبقى لكم هكذاك ماهيش رايحة تتمسح. هذه هي الميزة تاع هاد la crème، انها crème béton، صح crème béton، تشد روحها بالبروده، غير تقيسها البرودة تشد روحها. توشيها بيدك مش راح تطير لك، مش راح تلصق، ما تخافيش فيها زعما كي تروح هكا في la boîte ولا اذا كانت commande تخافي منها انها يعني تسيح ولا اذا توشاتها كيما الشونتي، اذا توشاتها البواطه صاي راح الشكل ولا non، راح تبقى هكذاك. وتشوفوا مع la fin. هنايا انا عندي لوحة كبيرة حطبها كبيرة تاع مخليتها غير الحلويات، وعندي كيما شفتوا هذه الكوبات البيضاء ساعدتني بزاف الحطبه parce que طويلة بزاف، alors ضربه واحدة كيما راكم تشوفوا تخدم لي. هنا راني ندير lisser ونشوف وين خصها نليسي ونشوف وين خصها حتى تولي لي كامل lisse. درنا ال disque واحد من التحت واحد من الفوق هكذا باش ما نديروهاش عوجه، يعني ما نعوجوهاش جهة نعمروها la crème وجهه نخلوها هكذا كله وتجي تبان لنا ماشي مقاده. هذا هو يعني الهدف من le disque هذاك اللي نديروه واحد من الفوق واحد من التحت. شوفوا هنا بعد ما حسيتها c'est bon زعما ليسيتها وراهي lisse bien وكلش، واش نجي ندير؟ شوفوا déjà جمدت parce que la crème الكيكه جامدة. هنا شوفوا le disque بعد ما نحيتو كيفاش تنحات لي la crème معاها. هنا obligé نديرو له ال papier film، ولا ما عندكمش papier film ما نساش يكون نقي بيض ولا l'essentiel العفسة عازله على ال disque باش كي نجو راح نحوه ما يلصقناش. هنا نجو نزيدو نديرو la crème من الفوق، si ما نخرجوهاش بزاف على الاطراف هكا ما تعاودش تخسر لي من التحت، نكونوا rapides sinon نخدمو جهة بجهة. voilà كيما راكم تشوفوا نديرو كامل نعاودو نمسحو، نديرو نعاودو نمسحو. اذا توجيت من التحت راح نسقموها bien sûr. وهذا مكان. هاد الكيكه حبيتها تكون بزاف simple. كانت l'anniversaire تاع وليد اختي وهو بزاف يحب ال joueur اللي حطيته له اللي شفتو مع الاول يمين يامال، alors حبوه هو درتو هو على يعني على الطلب نتاعو. مانيش رايحة نرسمو له bien sûr، فهادوك ورق كومونديتهم باش نديكوري بهم هاد la tarte. راهم كاين بزاف اللي يخدموهم، لا تروحوا للسيبر تقدروا تجيبوهم. هنا شوفوا كيفاش راني ندير ونحي في الزائد، ندير ونحي في الزائد هكذا باش تشد لي يعني وتجيني lisse من الفوق ومن التحت. voilà على كل حال انا رايحة من الفوق يعني راح تخبى ما تبانش، تبان غير من ومن، ولكن نحبو كي نخدمو لازم نخدمو حاجة متقونه خير. voilà عجبتني بزاف هاد la crème، اول مرة نخدم بها حبيت نجربها. Mais بزاف عجبتني، راح نعتمدها اكيد. مازال ما جربتهاش ب chocolat noir و chocolat au lait، راح نجربها واكيد راح نعطيكم الوصفة وراح نقول لكم رايي فيها. هذه ب chocolat blanc بزاف هايلة. المهم وين نلقى فراغ ولا وين نلقى يعني خاصة la crème ولا ماشي مسقمه bien، راح نضيف لها حتى نسوي لك الكيكه تاعي. هنا انا درتها الصباح وسقمتها، درتها في فريجيدير لتحتها، خليتها décongeler في عقلها. ومن بعد العشية وقت التقديم، باش هذوك الورقات ما يتنداوليش ويفسدولي حتى وين قريب يعني l'anniversaire، باش وليت هكا ن décorer فيها. هنا كانت بقات لي شوية شوكولا تاع ال pistache، حبيت نربيها من الفوق، يعني على حسب le thème نحن نديرو. شوفوا نتوما ديروا اي، عطيتكم la base والتزيين من اختياركم. عندي شوية شوكولا قلت لكم ربيتها هكذا من الفوق. كاين اللي يدير la crème يديرها ب la couleur vert ويدير هكا شغل هذاك ال gazon تاع ستاد. انا هنا كانت عندي هاد الشوكولا فحبيت نديرها. هنا جبت هذيك الفوطو الكبيرة وزينت، حطيتها لتحت، ومن الفوق حطيت يعني عشوائي، درت العمار تاعو شوية بالونات مختلفة الاحجام، كبير صغير كذا منا. درتهم في هذوك اعواد الشواء ولا تاع les cure-dents اللي نقو بهم السنان من اللحم. voilà نديرهم، درت له اسمو ثاني حطيته له و happy birthday في الوسط. Bien sûr ما لقيتش doré، لقيت غير argent، حطيتها في الوسط. نديرها كيما شفتوا العلام تاعهم تاني تاع اسبانيا je pense، ولا تاع هذا تاع اللي يلعب فيها هاد ال joueur يعني. المهم هذه هي الكيكه تاعي كيما راكم تشوفوا لهنايا، شوفوا بزاف هايلة و simple وبنينه، جات روعه. نتمنى انكم تجربوها تتعلموا فيها، حاجة سهلة. الكيك هادو يعني بزاف ساهلين، ما يخلعوناش هكا كي نشوفوهم، يعني الانسان كي يكون حاب حاجة يديرها يديرها. وجات اللحظة الحاسمة واللي بزاف نحبها انا، وهي تقطيع الكيك. شوفوا انا حنقسم لكم en deux باش تشوفوا الطبقات كيفاش جاو باينين وجاو يشهو بزاف، جاو يعني روعه. شوفوا و la crème remarquez بلي يعني ن toucher فيها وما يصرى لها والو، توشيتها بيدي يعني. شوفوا كيفاش راني ن toucher فيها عادي، نتعامل فيها عادي. هنايا اللي جيناتني هو انه cerise كان يعني كي قسمت بدا يخرج، هذا ما كان ماشي la crème، رفدتها بيدي normal. شوفوا طبقات كيفاش باينين تاع ال pistache تاع كلش، يعني راهم باينين. هنا وصلنا نهاية la vidéo هذه، نتمنى انكم تجربوا هذه الكيكة وتعطوني رايكم فيها، واي حاجة يعني لقيتو اي استفسار ولا اي حاجة تقدروا تبعثوا لي في les commentaires، وانا باذن الله راح نرد عليكم كامل. ما تنساوش اللي ماشي داير لي abonné دير لي abonné. السلام عليكم.